السلام عليكم، معكم ديزا جوكر. اليوم رانا في 2014، رانا كاع فرحانين. Bon، هي ما على باليش علاش نفرحوا كي يدخل عام جديد، بالك parce que عام جديد، بالك. En tout cas، انا اليوم جبت لكم podcast spécialement باش نكون le premier podcasteur اللي دار بودكاست في 2014. ديزا جوكر يتوج بجائزة أول podcasteur يدير بودكاست في 2014. نتصل بمراسلنا مروان. نعم، بعد ما قام شمسو ديزا جوكر اول فيديو في 2014، اعمال الشغب يقوم بها انس تينا خطيره. لا يا انس، لا يا انس، لا يا انس، واش تدخل على هذا العمل اللي دير فيها؟ علاش؟ ما تمسخرش بينا يا خو، علاش يقول بلي هو اللي دار الفيديو الاولى؟ هو Normalement نديروها كيف كيف، و déjà انت قلبك ما كلاكش، normalement دير معايا. يا ربي صح، يا ربي، يا ربي، يا ربي. هي كيما على بالكم كي يدخل عام جديد كاين ناس يريفيونيو كيما كاين ناس واحد اخرين ما يريفيونيوش. ال problème c'est que كاين ناس بزاف يقولوا حلال تريفيوني normal، كيما كاين واحد اخرين يقول لك بلي حرام تريفيوني وماشي مليح. Tellement يقولوا حرام، capable يسمعك شغل نويت تنوي تهدر على عام جديد يدير لك حاله. تحير لعبك تزيد ولا انا اللي مكذب يعني. غدوه 2014. شكون قال 2014؟ والله ما تحشم يا خو، خبيت انت على بالك، ملعونين عينك طاغوت. لا لا يا خو، دوك نفهمك، خويا صغير يا خو ما يعرفش هذه. صحيح يا خو، تحكي في البعيات الكفار. ما يعرفش. قال الزنادق انت. او قال الزنادق. انت صندوق، انت صندوق، انت صندوق. صح، هذوك نهضروا على الناس اللي ريفيونيو. هي كيسقسوا ناس واحد اخرين يقولوا لهم بلي حرام تريفيونيو، واش يديروا؟ يفتيو روحهم ويريفيونيو. اسمح لي، كاين ناس بهدلونا يحتفلوا بال réveillon. الله، عيب عيب عيب، لازم ما تحشمش، لازم ما تحشمش. حنا في الدار ما نديروش كاع هاد العفايس، كاين برك العجوز دير هذيك la bûche تاع réveillon. La bûche Pâtisserie. La bûche. Les vitamines. شوف، حنا عندنا عفسه ثاني في الدار، عندي خالي تعرفوا سعيد. خالي سعيد يديكيزي شغل Papa Noël، يلبس حمر منه ويطلع من cheminée ويحضر زعما. بصح نيتو مليحه. نيتو يدير cadeau ماشي على جال دراري. حنا ثاني عباك كيما نتوما واش ديروا كامل، حنا برك راك تعرف ما نقدروش نستغناو على المشروبات الكحوليه. هذه فيها هذه شويه. لا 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 خو، حنا لا جال الكلاوي نغسلوا الكلاوي. ليرا. إيه. اخويا تؤجر. فيها حسنه. حسنه. حسنه جاريه. نقول لك حاجه، الله يهديهم هذول يحتفلوا ان شاء الله، ربي يهديهم ان شاء الله يا ربي يهديهم. نزيد لكم حاجه، كاين العشيه سهره خضر جابوني، راني شريت لكم 3 ليبيين، راحوا نسهروا للصباح، سكاره فيهم. ديك النعمه. اتكل على ربي اخويا. نور. صح، دوكا نروحو نهضروا على حاجه واحده اخرى تصرا في العام جديد وكاع تعرفوها. يا على بال نتوما عندكم صحابكم وعندكم صاحبكم واحد يستنى le 31 ديسمبر، تما كي غدوه من داك العام جديد شغل يقول لك بلي غدوه العام الجاي ويبدا يضحك. تكلوا على ربي l'équipe. يا روح روح روح. اسمع، كاينه حاجه ياو عباك لو كان نروحوا لوهران يا لحقوا العام الجاي. الله لا يختلف الضحك، يختلف. يلعب يا انس يا اصبر نخمم يا اخو، نخمم اصبر. اصبر تبع عادي، واش نلعبوا العام الجاي ولا؟ مروان قلتها من قبل. قلتها صدق. فهمتني كيفاش؟ تسمى logiquement هاد القهوه حتشدي حتى العام الجاي. ايه غدوه 2014، ايه غدوه العام الجاي. مروان خويا خو، انا هدرت مع انس، تفاهمنا لو كان تزيد تعاود هاد العفسه تاع العام الجاي نقتلوك. تموت. الخر عليا، تسمى لو كان تقتلوني تدفنوني العام الجاي. انس. مات على بالك. اتكل على ربي خلاص. هذاك علاش خممت لها انا، خاطر غدوه كي يلقاوها la police يقولوا بلي مات العام اللي فات وما يشكوش فينا. صوتي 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 ياك. يا ربي راح. ايوي، malheureusement لحقنا la fin تاع الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تزابيوش كاين bêtise يوم بعد تضحكوا شويه، و abonnez لهنايا في الفيديو، ايواك هنايا cliquez تشوف صحيح هكذايا باش تشوفوا les vidéos جدد اللي راهم جايين في 2014. وكاين عفسه ثاني، الفيديو هذه ولا عجبتكم بارطاجيوها، ولا ما عجبتكمش بارطاجيوها ثاني. سلام. مات ما روح. تما دوكا la police. يا باتو انس. اصبر دقيقة. اصبر عندي نكتة، اصبر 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 عليا، اصبر انا جبت شباب. عندي sérieux يا اخي والله لا عادي. sérieux انا بديت انا بديت. تبغوا كي يجي شغل بهلول كبير هكذا. على بالك حنا يا خو. لا يا اخو والله شو ما يعرف. ملعون انت يا اخو على بالك. قالها ما يعرف يا اخو، اسمح لي. خبيت يا معين. c'est bon مات. تما دوكا la police. عاود راه. نيتو مليحة. نيتو ديال الهدايا. هو d'origine عنده لحية بيضاء. وبهلول شوية هكذا. انا يا ولاد. عبالك.